السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى. إذا اليوم إن شاء الله غنتعرفوا على إلا عطاونا ديفلوبمون ليميتي أو فوازيناج دو لانفيني، إما بلوس لانفيني أو لا موا لانفيني. ديجا تعرفنا على ديفلوبمون ليميتي أو فوازيناج دان بوان، هنا كنستعملوا ديك لا فورميل تايلور يونغ وكنحولوا الدوال لدوال حدودية، يعني لي فونكسيون بولينوميال. ولكن دابا ملي كيعطيك أو فوازيناج دو لانفيني راه ماشي هي أو فوازيناج دان بوان. اذا غتردوا معايا البال مزيان عافاكم قبل ما نمشي لي زيكزارسيس و ليكزومبل. الاول غنديروا واحد التعريف، هو الاول تكون عندنا فكره ونمشيو للتمارين. اذا ثانيا ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني. غنديرو الديفينيسيون الاول، soit f une fonction telle que f، وهنا غنعتبروا واحد الانترفال اي حتى ل r. اشنو كنقصد بهذه الكتابه هذه؟ زعما دوك لي بوين اللي كاينين في داك الانترفال اي، الا حسبت لهم الصور ديالهم بالداله اف غنلقى ديما واحد النتيجه اللي كتنتمي لاغ، يعني غنلقى واحد العدد حقيقي او لا نومبر ريال. اي ا دو اي، يعني ا كاين في اي بطبيعه الحال. اون دي كو اف admis un développement limité au voisinage de l'infini. كما قلت يعني بلوس ولا موان، بحال نفس الفكرة. à l'ordre n، وهاد n بطبيعة الحال راه كاين في المجموع n. إذا اشنو قلت بأن f كتقبل ان ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني à l'ordre n امتى؟ إلا كانت مكتوبة بهذا الشكل هذا، سي اف peut s'écrire sous forme ها هي. إلا كانت مكتوبة بهذا الشكل كما قلت، اف دو اكس كتساوي ا 0 بلس ا 1 اكس على بويسونس 1 بلس ا 2 x à la puissance 2 plus a 3 x à la puissance 3 plus حتى ل an x à la puissance n بطبيعة الحال بلس هاد لا ريست هادي اللي هي 1 sur x à la puissance n. إذا إلا كانت مكتوبة بهذا الشكل هذا كنقولوا راه اف كتقبل ان ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني. باش نفهموا هذا التقاشر هذا غنمسح السبوره ونمشيو للمثال الاول. دابا غنخدموا ليكزومبل الاول، وعافاكم غتردوا معايا البال مزيان. علاش؟ حيت الا فهمتوا الفكره ديال هذا ليكزومبل هذا نفس الطريقه في جميع الامثله الاخرى وفي جميع التمارين ملي تيعطيك او فوازيناج دو لانفيني. اذا في هذا ليكزومبل عطاونا سوا اف اون فونكسيون ديفيني بار اف دو اكس كتساوي اكس في السينوس ديال 1 على اكس، والسؤال بطبيعه الحال دوني لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني à l'ordre 3. هنا كما قلت ما نقدروش نستعملوا ديك لا فورميل تايلور يونغ. علاش؟ حيت هذيك متعلقه ملي كيقول لك او فوازيناج دان بوان، مثلا او فوازيناج دو زيرو. هاد القضيه ديال لانفيني خصني نغبرها نحيدها باش تكون عندي ان بوان. ديك الساعات راه يمكن لك تستعمل ديك لا فورميل. دونك هنا بطبيعه الحال ملي غنبغي نبدل لانفيني بشي حاجه اخرى غندير شونجمون دو فاريابل. اول حاجه كدير شونجمون دو فاريابل
changement de variable. هذه أول حاجة كدير. بمعنى عندي اف دو اكس شحال كتساوي؟ اكس سينوس واحد على اكس. هاد واحد على اكس شحال كيساوي عند لانفيني؟ عند لانفيني غيساوي زيرو. اوكي، علاش؟ حيت واحد على لانفيني كتساوي زيرو. اذا هي اللي غنبدلها بواحد المتغير اخر، اما غنسميه اكس كبيره اولا تي اولا في اولا اللي عجبك، ماشي مشكل. اول حاجه كنديرو نضع ونبوز مثلا غنسميها تي، ماشي مشكل. كاين اللي غيسميها اكس كبيره، ماشي مشكل. واحد على اكس. علاش بالضبط حطيت واحد على اكس؟ حيت هاد واحد على اكس عند لانفيني كتعطيك زيرو، اذا تي غيكون غادي للزيرو، وغتكون عندنا واحد الحاجه اللي فيها او فوازيناج دو زيرو، غتحيد ديك لانفيني. قبل شحال كتساوي اكس؟ اكس راه كتساوي واحد على تي. علاش؟ حيت الا قلبت هاد الطرف غنقلب هاد الطرف، هادي غتعطيك اكس على واحد وهادي غتعطيك واحد على تي، حيت خصني نعرف شحال كتساوي اكس باش نعوضوها. من بعد كما قلت ملي كتكون اكس غاديه لانفيني راه اوتوماتيكيا تي كتكون غاديه لزيرو، غاديه لزيرو، حيت واحد على لانفيني كتساوي بطبيعه الحال زيرو. دابا غنعاود نكتب هذا السؤال هذا بالصيغه الرياضيه ونحاولوا نخرجوا منها اولا نكتبوها بالقضيه ديال اللي فيها او فوازيناج دو زيرو. اذا هنا قال لك ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني à l'ordre 3 ديال اش؟ ديال اف دو اكس. ها هي اف دو اكس واللي كتساوي لينا ديفلوبمون ليميتي. دابا غتحول ديك لانفيني لزيرو à l'ordre 3، ولكن ديال اش؟ ديال اف واحد على تي. علاش؟ حيت اكس كتساوي واحد على تي، يعني هاد اكس هذا بدلته بواحد على تي. دابا خصني نعرف شحال كتساوي الداله اف دو اكس. شحال غتساوي اف دو اكس اولا اف ديال واحد على تي؟ اف ديال واحد على تي غنكتبها هنا اف ديال واحد على تي، واللي كتساوي نيت اف ديال اكس. شحال غتعطينا؟ غتعطينا هاد اكس هذا باش غنعوضو واحد على تي، وداك السينوس هاد واحد على اكس باش غنعوضو بالتي. ها هو. الا بغيت نقاد هاد الكتابه هادي ماشي مشكل، غنكتب سينوس دو تي على تي، راه بحال واحد على تي في السينوس دو تي بحال السينوس دو تي على تي. دابا شنو غندير عاوتاني؟ عندي هاد التي هادي ما غنمسهاش غنخليها، ولكن داك السينوس دو تي هو اللي غندير ليها الديفلوبمون ليميتي ديالها. اوكي، غنديفلوبيها وغنعوضها بلاصتها باش نلقى في الاخر داكشي اللي مطلوب. دونك ديتيرمينون كما قلت غنحاول نلقى الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو زيرو على لوردر شحال. من بعد غنوريكم، غنخليها خاويه دابا ديال تي. الا تخيلوا معايا درت على لوردر 3، اشنا هو بعدا الهدف ديالي من الديفلوبمون ليميتي؟ خصني نحول واحد الداله لداله حدوديه، يعني فونكسيون بولينوم، ولكن هاد الفونكسيون بولينوم عندها واحد الدوغري اولا عندها واحد الدرجه ديالها هي هادي الوردر. يعني ملي درت هنا الوردر 3 يعني ملي غنحول هذه الحدوديه غنلقى الدرجه ديالها اعلى درجه خص تكون تي على بويسونس 3. اوكي، على بويسونس 3. مثلا الا درت هنا 5 غنلقى اعلى درجه هي تي اس 5، وهكذا. ولكن حنا في التمرين ديالنا شنو اللي مطلوب منا؟ الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني على لوردر 3. تخيل معايا درت هنا 3 غنلقى اعلى درجه هي تي اس 3. ملي غنعوض بلاصه السينوس دو تي بديك الحدوديه اللي لقيت وقسمت على هاد تي، راه ما غتبقاش على بويسونس 3، غتولي على بويسونس 2. على بويسونس 2. علاش؟ حيت تي على بويسونس 3 على ديك تي اللي عندي في المقام كتختزل وكتعطيك على بويسونس 2، وهما طلبوا منا على بويسونس
3 ديال هذه كلها خص تكون على بويسونس 3 يعني داك الفوق خص يكون على بويسونس 4 علاش حيت ملي غنقسم على ديك التي كتمشي ليا واحد التي وكتبقى لك على بويسونس 3 ما يمكنش تلقى على بويسونس 2 بطبيعه الحال حيت طلبوا منا كما قلت لوردر 3 ديال هذيك كلها السينوس دو تي على تي خصك تلقى لوردر 3 اذا باش نلقى لوردر 3 غنحسب اولا غنلقى الديفلوبمون ليميتي ديال هذه لوردر 4 علاش حيت دابا ملي درت 4 وحولت هذه الحدوديه غنلقى اعلى درجه هي 4 وفي الاخر ملي غنقسم على ديك التي غتولي 3 وانا لقيت داكشي اللي بغاو يلا غنحددوا هذه القضيه هذه بطبيعه الحال هذه داله اعتياديه السينوس دو تي ولكن غنعاودوها باش نديروا تذكير لديك فورميل تايلور يونغ شحال غتساوي هاد الداله هذه سينوس دو تي ديك القاعده اولا ديك لا فورميل عندك سينوس حيت قال لك او فوازيناج دو زيرو يعني سينوس ديال صفر بلس تي حيت كنخدموا بالتي ماشي اكس الفاريابل هو تي تي على بويسونس 1 فاكتوريال سينوس بريم دو زيرو ديك العلاقه المشهوره تي على بويسونس 2 فاكتوريال هنا المشتقه الثانيه وبطبيعه الحال غنمشي حتى لوردر 4 تي على بويسونس 3 فاكتوريال المشتقه الثالثه كنديرو بين قوسين 0 وغندير عاوتاني تي على بويسونس 4 فاكتوريال وهنا غندير المشتقه الرابعه بين قوسين حيت الا ما درتيش بين قوسين كتعني على بويسونس 2 0 زائد غناخذ واحد تي على بويسونس 4 إبسيلون دو تي اذا هذه هي العلاقه ديال تايلور يونغ دابا شنو بقى لي غير نحسب هاد السينوس ديال صفر السينوس بريم ديال صفر وهذه كل حاجه غنبقى نعوضها بلاصتها بطبيعه الحال اذا غنجي لهنا واخا سهله ولكن غنبقاو نحسبوا خصني السينوس بريم ديال تي يعني المشتقه الاولى وخاصني المشتقه الثانيه وخاصني المشتقه الثالثه ما غنديرش 3 بريم غندير 3 بين قوسين وخاصني المشتقه الرابعه باش نحسب المشتقات ديال السينوس ولا الكوس كنستعين بديك الدائره المثلثيه اللي معروفه عند الجميع كوس سينوس ناقص كوس ناقص سينوس كنمشي باتجاه عقارب الساعه بطبيعه الحال ملي كنبغي نحسب البريم ملي كنبغي لي بريميتيف يعني الدوله الاصليه كنمشي بالعكس شنو هي البريم ديال السينوس هي كوس مزيان البريم ديال يعني البريم ديال كوس هي ناقص سينوس والبريم ديال ناقص سينوس هي ناقص كوس والبريم ديال ناقص كوس هي سينوس دابا شنو بقى لك تحسب الصور سينوس بريم ديال زيرو غتساوي واحد علاش حيت كوس ديال واحد هي واحد اولا كوس ديال صفر هي واحد سينوس سكوند ديال صفر شحال غتساوي زيرو حيت السينوس ديال صفر هي صفر فهاد ناقص بطبيعه الحال صفر المشتقه الثالثه عاوتاني نفس الشيء كتساوي شحال كوس ديال صفر هي واحد فهادي هي ناقص واحد وفي المشتقه الرابعه شحال غتساوي زيرو حيت السينوس ديال صفر هي صفر دابا ملي لقيت هادو غنبقى نعوض باش نشوف شحال غنلقى دونك كما قلت غنجي لهنا غنكتب السينوس دو تي شحال غتساوي السينوس ديال صفر هي صفر زائد هنا غتبقى لي تي على واحد اللي هي نيت تي حيت واحد فاكتوريال هي واحد السينوس بريم ديال زيرو شحال كتساوي هي واحد تي في واحد هي نيت واحد زائد تي أس 2 على جوج فاكتوريال اللي هي تي أس 2 على جوج نيت هادي شحال كتساوي زيرو اذا فهاد الشيء هذا راه كيساوي زيرو بلا ما نكتب هادي هنا عاوتاني غتعطيك
تي على بويسونس 3 فاكتوريال هي 6. شحال كتساوي هادي؟ موان زان في هادي غتعطيك هنا ناقص. من بعد هادي عاوتاني كتعطيك صفر في تي أس 4 على 4 فاكتوريال كتعطيك نيت صفر زائد 0 زائد ديك لا ريست اللي هي تي على بويسونس 4 إبسيلون دو تي أولا أو تي على بويسونس 4. وفي الآخر شنو غنلقى؟ إلا حيدت هاد الزيروات 6 بلس أولا إلا بغيت نكتبها بهاد الكتابة هادي ماشي مشكل. بحال اذا هذه هي الطريقه ديال التحديد اولا الديفلوبمون ديال السينوس دو تي. من بعد غنمسح السبوره غنعاودو نتلاقاو باش نشوفو التتمه ديال التمرين. دابا ملي لقينا ديال السينوس دو تي غنحاول نلقى ديال السينوس دو تي على تي اللي هي نيت اف دو اكس، حيت الهدف ديالنا نلقاو ديال اف دو اكس، هذا هو الهدف ديالنا وبدلاله اكس خصنا نحيدو ديك تي. اذا اف دو اكس اللي هي نيت سينوس دو تي على تي كما شفنا تما ياك. هاهي اف دو اكس كتساوي هادي، غير عوضتها بهادي. شحال لقينا في السينوس دو تي؟ لقينا فيها التعبير غنعوضو تي موان تي على بويسونس 3 سور 6 بلس تي على بويسونس 4 إبسيلون دو إكس أولا أو تي على بويسونس 4 اللي يعجبك سور تي. من بعد نبقاو نقادو الحساب، نفرقو عليهم المقامات، هادي على المقام، هادي على المقام، هادي على المقام، داك لو دينوميناتور كنقسمو عليه. إذا شحال غتعطيك؟ تي على تي هي واحد، هادي غتختزل لي واحد تي غتبقى ليك تي على بويسونس 2 سور 6، وهادي عاوتاني إلا اختزلت غتبقى ليك تي على بويسونس 3 إبسيلون دو إكس أولا دو تي. صافي. من بعد شنو غندير؟ فقط واحد الملاحظة، هاني دابا ملي بغيت ندير الديفلوبمون ليميتي ديال اف دو إكس لقيت في الاخر بان الدرجه اولا اللوردر هو التروا كما عطاونا. كون ما درتش مثلا هاد الربعه هادي راه ملي غنختزل بهاد تي راه غتبقى لي هنا 2، وهذا الشيء ما مطلوبش في التمرين. اذا خصك تكون ذكي في التمرين، ديما تعرف داكشي اللي كتقسم عليه. اوكي. من بعد غنرجعوا تي للاصل ديالها. شحال كتساوي تي؟ كتساوي 1 على اكس، بحال تسلفتي ديك تي دابا غترجعها للاصل ديالها. غنبقى نعوض شويه بشويه باش نفهموا هذا المثال كما قلت، حيت اللي فهم هذا المثال نفس الفكره. شحال كتساوي تي؟ هي 1 على اكس على بويسونس 2 حيت كاينه اس 2 على 6. من بعد غنقاد الحساب. شحال كتساوي تي؟ كتساوي 1 على اكس وديك اس 3. وشحال كتساوي تي؟ كتساوي 1 على اكس. نقادو الحساب نشوفو شحال تعطينا هادي. هادي كتعطيك 1 سور اكس على بويسونس 2 سور 6، وهنا عاوتاني غتعطيك 1 اكس على بويسونس 3 إبسيلون 1 سور اكس. هادي الا بغيت باقي نقادها ماشي مشكل، 1 وكلشي غيعطيك بحال ضربتي في المقلوب غتعطيك 6 في اكس أس 2 زائد 1 على اكس أس 3 إبسيلون دو اكس أولا ديال 1 على اكس أولا أو 1 على اكس أس 3 ماشي مشكل. إذا هذا هو الجواب النهائي المطلوب. إذا شنو استفدنا من هذا التمرين هذا؟ استفدنا بأنه ضروري خصك دير شونجمون دو فاريابل، يعني تغيير المتغير باش تحيد داك لانفيني، ومن بعد كديفلوبي مثلا المقام او لا البسط على حسب التمرين، ومن بعد كتعطي بدلاله اكس كما درت، كتحيد ديك تي يعني كترجع اكس للاصل ديالها ولا تي للاصل ديالها. دابا غنمسح السبور باش نمشيو لمثال اخر. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة